السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عمركم جربتوا القرنبيط بالبشاميل؟ أنا بصراحة أول مرة أجربه، بس طلع جميل جدا، طعمه خطير بجد. عشان كده صممت لازم أنزل الوصفة دي. من جمالها بصراحة ما قدرتش إن أنا ما نزلهاش. تعالوا بقى نشوف طريقتها عاملة إزاي. بس قبل ما ابتدي الفيديو، لو لسه مشتركتوش معايا في القناة أتمنى تدعموني وتشتركوا معايا في القناة، متنسوش تفعلوا الجرس، ولو الفيديو عجبكم ياريت نضغط إعجاب. يلا نقول بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عايزة أوريكم بس جمال القرنبيط طالع عامل ازاي، وهو طالع جوسي كده وطعمه حلو جدا. وعايزة أقول لكم كمان لو انتوا عايزين تخلوه قطع كده ويطلع زي المكرونة بالبشاميل لما بتطلع كده قطع كده، هقول لكم هنعمل ايه. تعالوا الأول نشوف الوصفة بتاعتنا. أول حاجة أنا جبت قرنبيط، بس طبعا مش بنستخدم كمية كبيرة من القرنبيط، وقطعتها لقطع صغيرة جدا اللي هو زهرات صغيرة كده. وابتديت ان انا اسلقها بشوية مية وشوية كمون لمدة دقيقتين 3 على النار، ما نزودش فيها في التسوية قوي. ودي كانت قطعة لحمة مفرومة كده كنت معصجاها في التلاجة، فقلت هطلعها بقى واحطها على القرنبيط بتاعي. وطبعا العصاج مش محتاج حاجة، بس هقول لكم برضه على طريقته بسرعة. حطينا معلقتين سمنة، وبعد كده حطيت عليهم بصلاية كبيرة كده مبشورة وقطعة اللحمة، وابتديت ان انا اشوحهم مع بعض. وفي الاخر حطيت ملح وفلفل اسود، وبعد كده بشرت عليهم طماطمايه وسبتهم بقى يتعصجوا مع بعض لحد ما اخدوا لحد العصاج ما بقى جاهز عندي. بعد كده انا جبت بقى معلقه من السمنه، وهحط قطع القرنبيط دي جنب اللحمه كده، ركنت اللحمه على جنب، واحط بقى قطع القرنبيط بتاعتي واشوحها. هبتدي ان انا اشوحها لحد ما تاخد لون اللي هو يعني تحسوا انها متحمره حاجه بسيطه كده من تحت. اول ما تبتدي تاخد اللون ده بالسمنه، عايزه اقول لكم المرحله دي مهمه جدا، لانها بتخلي طعم الطاجن بتاعك بيطلع حلو قوي. رشيت عليهم بس رشه صغيره من الفلفل الاسود ورشه صغيره من الكزبره الناشفه. وبعد كده طبعا ما ننساش الملح بتاعنا. هنديهم تقليبه بقى مع بعض زي ما قلت لكم لحد ما ياخدوا اللون اللي هو التحمير البسيط ده، بالشكل ده كده اهو. شايفين ابتدى ان هو يتحمر معايا ويتغير لونه شويه. هبتدي ان انا بقى اقلب اللحمه المفرومه معاهم بالشكل ده كده، واديهم تشويحه كلهم مع بعض كده. وكده بقى جاهز عندي الخلطة بتاعتي او القرنبيط بتاعي. هنزل عليهم بس بقرن كده صغير من الفلفل الاخضر، او حابين الوان مفيش مشكلة اللي انتوا عايزينه. ولو عايزينه سبايسي ممكن نزود كمان شطة حراقة شوية. وبعد كده جبت طماطمايه بشرتها وحطيتهم معاها، وابتدي ان انا اقلبهم بقى لحد ما ياخدوا التسويه المظبوطه. ومش هننسى طبعا نص حزمه كده من البقدونس او الكزبره الخضراء، بتدي طبعا ريحه حلوه قوي. وبعد كده نعمل البشاميل بتاعنا. بشاميل سهل جدا، عندي بقى سمنه او زبده او زيت او ميكس من كله اللي موجود عندك اعمليه. انا استخدمت 3 معالق بس من الدقيق، مش هزود اكتر من كده، لان انا زي ما قلت لكم انا عامله نص قرنبيطه صغيره مش مزوده برضو. هستخدم بس 3 معالق دقيق، وابتدي ان انا اشوحهم على النار كويس جدا لحد ما ياخدوا اللون اللي هو الايه الابيض الفاتح ده، بالشكل ده كده. وطبعا حاطه معاهم زيهم كده سمنه او زيت او زبده 3 معالق. هبتدي ان انا بقى اشوحهم كويس قوي. وبعد كده ننزل بالحليب بتاعنا. احنا هنفضل ننزل بالحليب بالتدريج، مش هننزل مره واحده عشان يطلع معاكي البشاميل مش مكلكع خالص، ويطلع معاكي نتيجته مظبوطه جدا. هبتدي ان انا اقلب بقى كويس قوي. بعد ما اخد اللون الابيض ده، هنزل بقى بالحليب بتاعي وانا مسخناه عشان ما ناخدش وقت كتير، يعني الحليب بتاعي بيغلي. هبتدي ان انا انزل بيه بالتدريج. اول جزء هنزل بيه واقلب. شايفين هتحسوا ان دي بدأ يكلكع شويه. نستمر بقى في التقليب، في المرحله دي نستمر في التقليب. اول ما نحس ان نشف السوائل بتاعتي هنزود شويه كمان. اهو هبتدي بقى ان انا ازود بالتدريج لحد ما ناخد القوام اللي هو الكريمي. شايفين نزلت كميه من اهم حاجه في البشاميل ما تنزلهوش مع بعض خالص عشان ما يكلكعش معاكي. كل ما هتنزلي كميه في المرحله دي هتحسي ان هو بدا يتقل شويه. هتبداي بقى ان انت تضربيه كويس قوي بمضرب سلك، لا يمكن يكلكع معاكي حتى لو حاطه كميه الزيت والزبده اقل. فيعني لو ضربتي بس كويس بالمضرب السلك ده. شايفين هو السوائل لحد السوائل ما تنشف. اول ما السوائل تنشف زودي بقى الباقي بقيه الكميه بتاعت. شايفين بدا يبقى قوامه كريمي ازاي من قبل ما اضيف بقيه البشاميل بتاعي. بصوا بدا يعمل ازاي، بدات تفك اي تكتلات خالص ومفيش اي كلكعه خالص. كده بقى ممكن اضيف في كميه الحليب بتاعتي وانا مطمنه. اضيف باقي الكميه وانا مطمنه. هبتدي ان انا اضيف بقيه كميه الحليب بتاعتي. وبعد كده انا هسيب لكم طبعا المقادير في صندوق الوصف. بعد كده بقى بعد ما ضفنا كميه الحليب بتاعتي، هنبتدي بقى نقعد نقلب كده شويه لحد
ما ياخد القوام اللي احنا عايزينه. البشاميل ده انا مش عايزاه يبقى تقيل ولا عايزاه يبقى خفيف، لان طبعا يعني ايه، زي ما قلت لكم عايزين سايبين القرنبيط بتاعي مش مستوي قوي، فانا عايزاه برضو يستوي شويه كده مع اللحمه المفرومه والبشاميل، فانا عايزه قوامه يبقى ايه، ولا هو خفيف ولا تقيل زي ما قلت لكم. شوفوا القوام بتاعه عامل ازاي. اول ما احس ان هو وصل للقوام اللي انا عايزاه، كده ممكن بس نضيف الملح بتاعنا، وهنضيف طبعا رشه صغيره من الفلفل الاسود، بيديها طبعا نكهه حلوه قوي الفلفل الاسود، او فلفل ابيض لو حابين. وبعد كده بقى جاهز عندي الخليط بتاعي، او شايفين قوامه، ولا هو تقيل ولا هو خفيف. بعد كده بقى نيجي بقى لمرحله ان احنا نركب بقى كل الكلام ده مع بعض. انا جبت قالب بتاعي بايركس عادي، وابتديت ان انا احط فيه بس شويه من البشاميل في القاع بتاع القالب. اهم حاجه ان احنا نحط شويه بشاميل بس كده. وبعد كده نبتدي بقى اننا نحط الحاجات بتاعتنا بقى. الخليط اللي احنا عاملينه من القرنبيط واللحمه المفرومه ده، بص حاجه جميله جدا، ريحته طبعا وطعمه خطير يا جماعه بجد. لازم تجربوا الوصفه دي، هتعجبكم جدا. وبعد كده بعد ما فردته بقى نحط بقيه البشاميل على الوش. ومش هنكتفي بكده بس، لا هقول لكم هنضيف اضافه تانية بقى هتقلب طعمه بجد. نحط بقى بقيه البشاميل بتاعنا. اهو شايفين سايل شويه، ما هوش زي ما قلت لكم ما هوش متماسك قوي، عشان طبعا ما يبقاش هو يعني يدخل كده ويتغلغل جوه القرنبيط بتاعك، ويديله طعم ونكهه حلوه جدا. كده بقى انا سويت بقى القرنبيط بتاعي، وابتدى البشاميل يتساوي معايا. احط بقى جبنه موتزاريلا على الوش. اهم حاجه بقى نحط شويه جبنه كده حلوه، بيديله بقى طعم ولون بيبقى خطير بجد. نزين بقى بشويه جبنه كده بالشكل ده كده. حطوا بقى الكميه اللي انتوا عايزينها، وبعد كده بقى هنحطه في الفرن. هو طبعا مش هياخد تسويه قوي، بس انا هحطه في الفرن يعني لمده ربع ساعه كده، او من 15 ل 20 دقيقه كده، او 30 دقيقه على حسب طبعا درجه حراره فرنك. مش هنشغل الشوايه، نشغل بس اللي تحت. وبعد كده اول ما هنحس ان هو بدأ ينشف كده شويه وبدأ ياخد لون من تحت، نبتدي نشغل الشوايه عليه لحد ما ياخد اللون الجميل ده. طبعا زي ما قلت لكم لو انتوا عايزينه بقى يطلع القطعه بقطعتها، هتسيبوه يبرد تماما، هيطلع معاكم متماسك والقطعه بقطعتها. بس انا عشان طبعا قدمته وهو سخن، فطبعا طلع معايا جوسي زي ما انتوا شايفينه كده. في ناس بتحبه كده وفي ناس بتحبه كده، كل واحد بقى وعلى حسب راحته. كده الوصفه خلصت معايا، وعايزه اقول لكم طعمها خطير بجد. جربوها بقى وقولوا لي رايكم في الكومنتات. وما تنسوش بقى تشتركوا في القناه لو لسه مشتركتوش، وما ننساش اللايك والشير على قد ما نقدر. وكده خلصت وصفة النهاردة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.